واسي مرة سولتك سؤال عادي زعما ما بغيتيش تجاوب عليه ما تجاوب، زعما بغينا نعرفوا داكشي بشحال تقام عادي. انت اصاحبي تدخل ليا في هضره يا صاحبي، انت شنو التخربيق؟ يعني كنتي سمسار من الاخر؟ ماشي مشكل. ملي كتقول لي 35 appartements، يعني تقريبا في الشهر شحال كتدخلك؟ لا لا لا، l'appartement وحده. L'appartement. باقي كاينه l'opportunité، وشحال من واحد غالط في الداخل بزاف. L'appartement باش غتشريها في كازا راه غتشري جوجات في الدار. احسن عائد على الاستثمار في المجال العقاري هو المجال الفندقي. لا ça n'a rien، كيشوف فيا ولا كنشوف فيه. كنتي في الفراشة السياحة تا وليتي اوتيل الحرام. الخمر. دابا انت داكشي ديال الحرام ما كتقربش؟ لا، نسى نسى اخويا، جوينا في هاد الدنيا. يعني كتاكد مثلا الا كان شي واحد مزوج ما كتخليهش يدخل la chambre، داكشي كامل؟ لا لا، كنتبع القانون المغربي. المغربي. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة من برنامج غير بيناتنا. معنا هذه المرة موضوع جديد وضيف جديد اللي خالق شوية مؤخرا الجدل في المغرب. الموضوع ديالنا هو موضوع ديال ال co-hosting، Airbnb، العقار en général. والضيف ديالنا كما كتعرفوا كاملين هو سيمو واو. سيمو واو، شكرا بزاف حيتاش لبيتي الدعوة وجيتي لعندنا من الداخلة. شكرا. لا ماشي من الداخلة. منين؟ جيت من الكوت ديفوار. كوت ديفوار. كوت ديفوار، الداخلة كوت ديفوار، عاد جيت. عاد جيت لهنا. ايوا راه المهم تاع كوت ديفوار بعيدة. مرحبا بك معنا. الله يحفظك. بغيناك تبارطاجي معنا كاع داكشي اللي كتعرف على العقار، على Airbnb، Booking، داكشي كامل باش الدراري يستافدوا. كاين بزاف الدراري اللي باغيين يتلونساو دابا في هذا ال domaine هذا، بغيناك تعاونهم تفيدهم كيفاش يبداو وحتى هما يقدروا يتمعشوا من هذا ال domaine هذا. اي ماشي مشكل. مرحبا. نبارطاجي معاهم كلشي داكشي. Donc عرفنا على راسك عافاك. شكون هو السي موا ومنين انت، فين خلاقيتي، اصلك داكشي كامل، كيفاش بديتي، اش كدير؟ ماشي مشكل. كلشي. السي موا هو شاب مغربي مواطن صالح، مستثمر في المجال السياحي والعقاري، مول واو اوتيل جروب، وعندي agence conciergerie، وعندي واو هولدينغ اللي هي جامعه هادشي كامل، فيها l'ameublement فيها. Voilà، انا هو هذا هو ال titre ديالي، وزدت عليه داك ال titre ديال ال coach Airbnb. OK، عاود لي دابا كيفاش بديتي هادشي من الاول؟ قرايه ولا شنو؟ شي واحد دخلك هاد ال domaine ولا كيفاش بديتي؟ لا لا، بالنسبة كيفاش دخلت لل domaine ديال Airbnb اولا ديال الشقق المفروشه. حقاش بنادم بزاف كيربط سيمو ب Airbnb. Airbnb راه واحد channel marketing، ما عندهاش علاقة بيا انا. Plateforme. هي plateforme وصافي. ديك الساعة نشرحوها شنو هي وكل حاجة ونقولوا كيفاش دايرة. بالنسبة لي انا بديت في l'entrepreneuriat من 2010، دابا شحال هادي، شي 14 عام. من 2010 بديت en tant que commerçant في المحل ديال l'ameublement، كنت commissionnaire، يعني commercial ب un salaire de base و commission على chaque vente. من بعد دخلت لل domaine ديال بين قوسين نسميه كيدير des appartements meublés وكياخد commission عليهم. هادشي في 2012 بحال هكاك. بقيت غادي بهذا ال domaine. كيفاش بديتي؟ كيفاش بديتي؟ هادشي اللي بغينا نعرفو. قلتي بديتي كيفاش؟ يعني كيفاش درتي دخلتي لهاد واش العائلة ولا شي ناس اخرين ولا شنو؟ من العائلة. من العائلة. من العائلة. شنو العائلة كان عندهم des appartements ولا شنو؟ كان عندهم les appartements خاويين. فرشناهم. بديت كنجيرهم انا وكناخذ commission على كل réservation. داكشي اللي كتبيعو نتوما في المحل. يعني شوف niche واحد غادي في niche واحد، فهمتي؟ يمكنش ليا انايا كندير ال domaine ديالي هو l'ameublement ونمشي نبيع ونشري في الفلاحة ولا ماشي ما عندهاش علاقة بيه. Donc قلتي عندي مثلا الافرشه، عندي ال matériel، عندي هذا، وكاينين واحد الديور خاويين للعائلة، ارى نمبليهم ونجيريهم انا. داكشي تقليدي جدا، ارى نجيري داكشي ونشوف. بقيت غادي، بدينا بربعه، بقينا غاديين ça marche. داكشي تقليدي، يعني كندوي لك تقليدي، يعني تقليدي ديال الو واش عندك بارتما، الو حنا واحد العائلة جاية، الو الو الو، هكا بحال هكا ديال التليفون. هادشي في 2010. هادشي 2010. D'accord، يعني كنتي سمسار من الاخر؟ ماشي مشكل، سمسار من الاخر وغادي بحال هكا لمدة حتى 2015. OK، وغاديين كيكثروا الديور، غاديين كيكثروا الديور، غاديين وصلنا تقريبا حتى لشي 35 appartements، 35 appartements ديال العائلة. Donc العائلة ديالك كيشريو الديور وانت كتكلف بهم. ايوا انا كنمبليهم، يعني انت بحال اللي زعما كتكلف بهم. اي كنجيريهم انا، فهمتي، كنجيريهم بحال هكا. غادي بحال هكا، شي كي recommander كلشي، شي كي recommander كلشي، وهي غادا. 2015 جا عندي واحد الكاوري قال لي يا سيمو راه تعطيني دوك les appartements ديالك، غادي نخدم غير تصاور وغادي نحطهم في واحد ال site web سميتو Airbnb، وصافي انت كتكري ب 300 درهم، انا غندير لهم 400 درهم ولا ماشي سوقي فيه. قال لي نبدا نخلصك على كل réservation. حنا كنا خدامين مع السياحة الداخلية، يعني مع المغاربة normal، داكشي فهمتي، عادي بسيط لواحد الدرجة كبيرة. السيد عطينا les appartements، صورهم وصافي ودارهم في ال site web. انا كنحسب ليه l'appartement ب 300، هو ما عرفش شحال باش كيكريها. بداو كيجيو les réservations، بداو كتجي واحد la catégorie ديال ال touristes internationaux، يعني الناس من بلجيكا، من اسبانيا، من ايطاليا، من المانيا، بداو كيجيو وبداو كيريحوا بزاف، كيريحوا سيمانه، 10 ايام، فهمتي. صاحبنا دازت واحد الشهر، وصلنا تقريبا شي 4500 دولار. قلت له، سميتو شارلي واقيلا، واش مات ولا باقي حي ولا الله. قلت له اخويا راه لنا الفلوس. قال لك لا، راه ما كتخلص على 3 mois، دابا ال site web ما كيخلصك على 3 mois. قلت له دابا راه لي واحد شي 500 دولار غير باش ندورو الناعوره شي شويه، نسكتو الناس وصافي. هي غادا، عطانا 500 دولار. قلت له اش غدير؟ انا باين لي راه، قلت لي صافي بلاش، غير bloquer دوك les annonces. مشيت انا لجوجل، درت est-ce qu'un Marocain peut ouvrir un compte Airbnb، وجاوبوني الطاق. صافي دخلت المسائل، لحت appartement وحده في ال listing، بداو كيجيو فيها les réservations. بدات كتخيل معايا، كنا كنديروا ليها 300 درهم، درت ليها انا غير 60 دولار، ضربتها في جوج، درت ليها 60 دولار وكتباع، يعني وكتكرا، يعني fois deux وكتكرا. يعني كنقول انا هاد الموجه هادي راه هادشي ماشي طبيعي. راه من 2016 حتى قبل ما تجي كورونا في 2019، كورونا جات في شهر 3، يعني من 2016 حتى شهر 3 ديال 2019 وحنا خدامين الحمد لله، وخدامين مع Airbnb. حتى بالنسبة لل local كتقول لي سمح لي راه عامرة صافي، فهمتي. وانا كنشدوك باش نعاود لك l'historique كامله، كنشد انا دوك les commissions اللي كنربح، ماشي كنمشي نعطيها للقصاير، فهمتي، كنشدهم كن réinvestir هذوك les commissions ديالي في العقار. donc كنتي كتشري des appartements؟ لا، العقار، les terrains. اه، les terrains. اه، les terrains، كنشري العقار، كنشري وكنبدا ن flotter في العقار. اه، يعني تشري وتبيع. اه، في البلا كنشري ونبيع، نشري ونبيع، نشري ونبيع، والحمد لله، فهمتي. راه العقار هو اللي كي فهمتي، هو اللي كي يطلعك العقار. شحال كان داك الوقت مثلا كتشري متر في هذيك الساعات كانت مثلا، اش غنقول لك، 2000 و 2000 2017 كانت مثلا واحد 90 متر كتاخذها بواحد 300 الف درهم. ويلي! دابا شحال ديها؟ دابا ديها بواحد 900 الف درهم. وا، ضربات في ثلاثه. اه، لا، دابا كاينين الناس بزاف اللي غالطين في العقار، فهمتي. اللي العقار كيسحاب لي راه غير les appartements، راه les terrains راه هما اللي، وتشوف حتى المنطقة فين خصك ت investir، فهمتي. كاين شي مناطق اللي صافي، اللي كنقولوا saturées. saturées صافي، يعني نسير قلب على شي بلاصة اخرى يلاه كطلع. بقيت بحال هكا، وانايا اي واحد دابا غيدوز من هذه المرحلة هذه. تقريبا دابا اسمح لي نهضروا شوية على des chiffres باش نحفزوا الناس وت partager معنا دابا التجربة ديالك. ملي كتقول لي 35 appartements، يعني تقريبا في الشهر شحال كتدخلك؟ bien sûr ما كنتش كتدخلك انت. لا لا. راه العائلة انت كتجمع. commission، commission. لا لا لا، ال income ديال ديك 35 appartements تقريبا شحال كتكلف؟ شوف، كاين ال basse saison وكاين la haute saison، يعني ماشي العام كامل. يعني كاين ال basse saison. شنو هو ال basse saison؟ هي البرد. ال basse saison هو لا، بالعكس، ال basse saison بالنسبة لي انا فين كنت خدام هو الصيف. لا، ماشي هو الصيف، plutôt هو البرد اصاحبي. عندك شهر 12، شهر 12 وشهر 11. كنزكاو حنا شهر 12 وشهر 11. La haute saison عندك العام كامل. لا، عندك من 3 حتى ل 9، هذاك هو la haute saison، من 3 حتى ل 9، بقاش حنا عندنا ال client ديال ال kitesurf. كاين ال client ديال ال kitesurf كتكون عنده ال basse saison، haute saison كتكون عنده علاقة بالريح، يعني الا كان الريح راه كيجي عندك ال touriste. انا كندوي لك على المنطقة اللي فيها انا، كان الريح كيجي عندك ال touriste، ما كانش الريح راه ما يمكنش يلعب ال kitesurf باش ينفخ، ما كاينش كيفاش. يعني كل منطقة وكيفاش ال basse saison، haute saison ديالها. ماشي. ما انا قلتي لي القضية ديال 35 appartements، شنو بغيتي نقول لك؟ شحال كنربح؟ يعني شحال كتدخل 35 appartements مثلا في la basse saison وفي la شوف، غادي دير، شوف، غادي دير في العام كتعطيك تقريبا، في العام كتعطيك بين 16 و 18، بين 16 مليون و 18 مليون في العام، حقاش les apparts كاملين؟ اه، بين 16 و 18. كتحسب شحال؟ لا، جاتني قليله 16 و 18 مليون. واش l'appartement ولا logique؟ لا، l'appartement وحده. اه، l'appartement. l'appartement وحده. انا سحبني كلشي. لا، l'appartement وحده بين 16 و 18. les appartements زعما اقتصاديين ولا شي حاجة زعما haut standing؟ normal، كدوي على واحد، كدوي على لا، ال moyen standing، يعني ماشي l'haut standing. كدوي على شي حاجة 30 40 مليون. هذاك هو ال average، هذاك هو ال average. بخير صراحه. لا، انا كندوي لك لاقاش استغليت انا Airbnb، ما كنكرياش ال local. ال local. يعني دابا الانسان مثلا مشى شرا دابا appartement ديال 40 30 50 مليون في الداخله. ما تبازيش على دابا، انا كندوي لك على l'historique ديال شحال هادي. كندوي لك على من 2015 حتى قبل ما تجي كورونا. دابا شنو نقصد؟ دابا يلاه بدات كتنوض، دابا يلا شحال باش فات كورونا؟ عام بحال هكاك. عامين تقريبا. عامين، يلاه بدات كترجع الموجه كي كانت، فهمتي؟ d'accord. يلاه كترجع الموجه كي كانت. انا كندوي لك normal، كندوي لك على العادي. mais دابا زعما الانسان يقدر مثلا investir؟ D'accord، OK. باقا كاينه l'opportunité، وشحال من واحد غالط في الداخلة بزاف. حيت دابا كتجي بعيد. كتجي، لا، ماشي كتجي بعيد. انا كتجيني بعيدة الصراحه. مغرب واحد هذا صاحبي، عندك la carte nationale وحده. كاينه واحد الحاجة سميتها الفرصة البديله، فهمتي؟ يعني كاين شنو كتجيك بعيده، فهمتي؟ زعما ساعتين تما. دابا مثلا انا بغيت نشري appartement نديرها في Airbnb في الداخله، je préfère مثلا نمشي نشريها في كازا que في الداخلة مثلا. وشحال باش غتشريها في كازا وشحال باش هذا هو المشكل، كازا الغلا، عاوتاني تما الرخا. l'appartement باش غتشريها في كازا راه غتشري جوجات في الداخله، هما ولاو عندك جوج سوارت. يعني خصك تلقى شي agence تما اللي غتكلفك ب Airbnb. هما ولاو عندك deux calendriers، فهمتيني؟ نكملوا الموضوع ديالنا. واسمح لي. اخر، قول لي. دابا مثلا قلتي لي 2015 كانت تقريبا كدير 16 18، دابا الا هضرنا على دابا حاليا، هذيك l'appartement هي النيت شحال دير تقدر دير تقريبا؟ تكون طايحه بواحد 20% على داك ال chiffre اللي قلت لك. يعني غدير واحد 12 14. 12 14. ça reste زعما مزيان الصراحه. شوف، احسن عائد على الاستثمار في المجال العقاري هو المجال الفندقي. غتقول لي اش جاب الفندقي les appartements؟ شوف، l'hôtel غير كيعطيك بين 15 و 20%. التابع التجاري كيعطيك بين 10 و 12%. التجاري هو انك كري البنكه، كري شي société، كري البنكه. التجاري كندوي لك على الكراج. اي، فهمتك. كندوي لك على الكراج، تابعينو البيروات، عاد تابعينو السكني. السكني كيعطيك 5%. اش جاب 5% ل 15%؟ يعني راه fois 3. دابا ال Airbnb باش زوينه، كتحاول تمص ال maximum تربح من ديك l'appartement ديالك الا كانت في الموقع. المهم غادي نجيو لهاد الهضره. انت هاد الارقام زعما جبتيهم على حسب التجربة ديالك؟ لا، هادو ce sont des statistiques. هادشي كاين في العالم كامل. اكبر عائد على الاستثمار في العقار هو الاستثمار الفندقي. باش المهم حتى نزيدو عليها، ماشي مشكل. حاجة اخرى في هذه النقطة اللي قلنا، مثلا appartement في كازا مثلا غير ستوديو غتشريه ب 90 مليون، يقدر يجيب لك نفس ولا اقل من appartement مثلا كبيرة في الداخلة في العام. كيفاش الا كريتيها اش؟ الا كنت في Airbnb مثلا. لا، ça n'a rien à voir. مثلا استوديو ديال 90 مليون في كازا و appartement في الداخلة ب 40 مليون مثلا، غيجيبوا تقريبا المداخل قد قد. غيكونوا بحال بحال. Voilà. ولكن القيمة انت باش كاري، القيمة باش شريتي l'appartement راه ماشي هو يعني ROI غيكون طلع ديال الداخله. كيف قلتي، حسن بلاص ما تشري مثلا استوديو في كازا ب 90، تمشي تشري جوج في الداخله، deux appartements في الداخلة وتكريهم في Airbnb. هادشي اللي بغيت. هذه غير احتمال. آه، احتمال زعما. احتمال صافي، كتسمى الفرصة البديله. عندي مليون ديال الدرهم، فين نقدر نحطها؟ فين؟ كيفاش؟ المغرب من طنجه للقويره، investir فين ما. دابا كاين واحد الغلط دابا كاين اللي لاحظته بزاف مع الناس كيديروا مع les consultations، كيقول لك اودي انا ساكن برا ياك، وباش نرضي الوالدة ديالي كنشري appartement مثلا في بني ملال ولا اه، حدا. فهمني؟ لا، كتشري حدا دارك، وداك الشيء ما عندوش علاقة رضات الوالدين، ما عنده علاقة كاع ب l'investissement immobilier، فهمتي؟ يعني كاين بزاف الناس يلاه كيترقع شي شويه، عوض يمشي يشري في مدينة اللي باغا اللي غادا développa ومشعول عليها الفلاش باش انها développa بزاف. كيمشي يشري في مدينة اللي صافي راه déjà سالات، فهمتي؟ OK. معاك. Donc بقيتي Airbnb حتى الكوفيد، وصل الكوفيد اش درتي؟ قبل من الكوفيد. من الكوفيد. قبل من الكوفيد نعاود لك واحد المنظر وقع ليا. دابا شوف، دابا ملي بنادم يلاه كيبدا Airbnb كيبدا يجي داك الدوبامين ديال بنادم كي مزيان، كيخلي لك commentaire وكتفرح، كتقول واه راه تعاملت مزيان، فهمتي؟ كتفرح وداكشي. لحقاش كديرها كهوايه، يعني ماشي كديرها كزعما دير Airbnb راه مقصر بها، فهمتي؟ غير كتعجبك وصافي. كتعجبك وصافي. كتمشي للمطار مع 12 ونص الليل، تهز البلاكا باش تجيب client باش يبات عندك. المهم واحد القصة عشق زوينة في الاول. من بعد كيبدا يمرضك داكشي، تيطلع لك في الراس. وانت كتقول انا نحمق راسي، انا مع client واحد نجيبو من المطار يجيب بوحدو ولا ما يخلي commentaire صافي. يا هاد la phase يا غادي تلاشي داكشي وتمشي تقلب على شي خدمة اخرى، واخا عندك ديك 35 كتجري داكشي كتقول انا هادشي ما مرتاحش ليه، يا كتقلب انك دير شي حاجه ديالك. فهمتيني؟ كتنقز واحد step. واحد المره مشيت للمطار هاز ديك البلاكا بحال هكا، وعرفتي الشوافر ديال les hôtels، انا ما كانش عندي كاع فكرة ديال ندير اوتيل ولا دوك الشوافر ديال les hôtels، كتلقاهم دوك les minibus اللي دي مع 20 واحد، اللي دي مع 30 واحد كيتسنى، وانت غادي كتسنى client واحد. تسنى واحد. داك مول Airbnb جاي يفرع علينا راسنا تما، كل البرد، كاين شي عجاج في الليل والبرد. وي واحد جر مع واحد السرب ديال ال touristes، شي 25 واحد. قال لي دابا هو كيعرفني، قال لي السيمو دابا نتايا كتجيري وداكشي، دير اوطيل ديالك انت، مالك اصاحبي كتحمق راسك؟ قلت له شنو من اوطيل اش غادي ندير؟ واش تحمق؟ انا اوطيل كن فهمتي بحال السقف ديال الاحلام ديالك. ما تفكر فيه كاع انك ديرو كاع، كتسمع اوطيل كتخلع، كتزغم حدا شي réception، تبارك الله. ما كديرش انت في بالك بان انا غادي ندير شي اوطيل ولا شي حاجة. قلت مع راسي، قلت دابا الخينا هذا قال لي دير اوطيل، واش انا ديال الاوطيلات؟ ولكن نقول مول الاوطيل راه هو ناس، وهذا الشيفور كيجيب ليه ال client ومول الاوطيل، فهمتي؟ بدات كتبان ليا ك business، بدات كتبان ليا ك business. وانا شي واحد كي انا في هذا ال défaut هذا، شي واحد ماشي كي شي واحد كيحقرني صافي كان اش كتسمى هذيك، صافي كنولي ن insister على الحاجة خصني نديرها. جالس مع راسي، ودابا انت كدير العقار، كدير العقار، ارا بني اوطيل. ويلي تي واحد العقل اللي ما عندك كيقول لك تتثبت اصاحبي اش من اوطيل، وخليك اصاحبي غير في هاد les commissions، انت مهز ما حاط ورابح وبخير، مالك على هاد صداع الراس والخدامه؟ واحد الراس كيقول لك والله تنديرها. Donc بديتي ب agence de conciergerie. Oui, c'est ça, agence conciergerie. D'accord. Plus agence conciergerie. Familiale. لا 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 لا، agence conciergerie ديالي. Agence conciergerie فيها l'achat، vente، داكشي ديال l'immobilier، وفيها لا كي كتجيري les appartements meublés location courte durée بحال. OK. قلت والله تنديرها، العقار موجود، فهمتي؟ يعني دابا العقار اللي ملي انت كتفلوطي في العقار، ça veut dire انا نشري بقعة اليوم دوز سيمانه نبيعها، فهمتي؟ انا commissionnaire. شنو هي commissionnaire؟ شنو هي commissionnaire؟ شنو هي؟ شنو هي؟ وشنو هي انت؟ كتدي كتبيع كتبيع وتشري في الطقمق، صافي كتبيع وتشري وكتدخل انت براس المال ديالك، فهمتي؟ كتبيع وتشري، صافي بيع وشري باش عقلية التاجر. انا هذا شريته بدرهم، غدا نبيعو بدرهم و20، انا المهم ديك 20 سنتيم رابح. قلت والله تنبني اوطيل، اش غندير؟ مشيت للمكتب الجهوي للاستثمار، قلت لهم باغي ندير اوطيل، وبدا كيوجهوني ودير هادي ودير هادي ودير هادي، هي ندير ال plan، ندير داكشي. مشيت كنقاد في الوراق تقريبا، هادشي كندوي لك انا في 2000 في النص ديال 2018، في النص ديال 2018 فاش قديت الوراق، جيب هاد الورقه، جيب هادي، جيب هادي، داكشي ديال الناس اللي كيكونوا باقي مرعودين من القانون. ملي كتبغي شي حاجة صافي ندير انا قانون، ندير اوطيل بلا رخصه، راه ما يمكنش. جيب هاد الورقه، جيب هادي، جيب هادي، جيب هادي، دير ال plan، لا modifier هذا، لا دينا ال couloir فيه هادي، لا هكا. حتى انا معاكم، حتى انا ما هادي بنادم خصو يكون يرد ليها البال، حتى انا ما نفاكش، حتى انا معاكم، انا سيروا تا كان تبغيو تعطيوني. قديت الرخصة ديالي، عيطت 13 وفرت لا طاق طاق طاق، بني منيت غتبني بيع plan. فهمتي علاش كنقول لك انا les commissions اللي كنت كنربح فيها Airbnb كنت كنحطهم في العقار. فهمتي؟ راه كبنادم خصو يفكر، خصو ديما يفكر بان راه ماشي راه ما دايماش. فهمتي شنو نوصل لك؟ الا بغيتي تطلع لواحد ال niveau اخر راه خاصك quand même خاصك ال ressources، ال financement ديال شي حاجة اللي باغي ديرها. توكلت على الله، بنيت l'hôtel، ساليتو في النص ديال 2019 جات كورونا. مع ساليتي مع مع جات كورونا. كورونا. صافي، لا جات كورونا وانا كنبني، جات كورونا وانا كنبني. كملت، قلت انا واقيلا كتسمع داكشي ديال الاخبار، وها الشهر الجاي غيطلقونا الشهر، فهمتي؟ صافي كملت انا داكشي، ما عرفتش واش غادي يمشي عامين ولا فهمتي. كملت ساليتو صافي، كيشوف فيا وانا كنشوف فيه. اشنو دابا؟ كندوي معاك بحال كندوي مع لوطيل، كنقول لها شنو دابا، نبداو ولا تسناو تمشي هاد كورونا؟ ماشي دابا بديتي. صافي درنا l'ouverture وبقينا عايشين مع ال local، مع الناس، زعما مع السياحة الداخليه. ايه فهمتك. وهي غاده الحمد لله، شوية شوية ك développa، شوية. في ديك الوقت اللي lancé تي l'hôtel ما بقيتيش كتجاري دوك les appartements العائله؟ لا. donc درك لا، ما يمكنش، ما يمكنش. باش ما نكونوا to be honest ولا to be باش نكونوا صريحين مع الناس، ما يمكنش. انت حيت ال client غتدي العائلة وما غتجيبوش. لا، ماشي هكاك، ماشي كاع داك ال côté، غير ما يمكنش، خصك ت focusي على حاجة واحده، فهمتي؟ انت دابا انا كنت كنسميوها بالعربيه، كنتي في الفراشة السياحة تا وليتي اوتيل. يعني هذا راه خاصو خدمه، خاصو وقت، خاصو واحد la stratégie، خاصو بزاف ديال ال focus. كي جاك الانتقال من مقابل غير des appartements مجيري اوتيل، واش جاك صعيب ولا يعني خديتي شي formation باش تقدر تجيريه، ولا غير داكشي اللي اكتسبتي دوك les appartements اللي كنتي شاد العائلة زعما كان كافيك؟ ما عرفتش من ناحية واش كنتي داير مثلا درتي restauration في l'hôtel، الناس اللي غتجيبهم يبقاو مثلا في ال réception، كي درتي ال recrutement، داكشي كامل، عاودنا زعما كاع الصعوبات اللي لقيتي. نعاود لك، شوف، نعاود لك. دابا انا بحال جيت من دوري الهواة وطلعت نلعب في ال première série، فهمتي؟ ال base عندك check in check out، داكشي ال basique عندك هو اللي كيدار في l'hôtellerie. هو l'hôtellerie عالم اخر، ça n'a rien à voir بهادشي ديال les appartements meublés. حاجة اللي كدوي على l'hôtellerie راه كتدخل l'hospitalité business. يعني عالم اخر، عالم اخر. كيفاش نشرح لك هادشي؟ نشرحو لك ما شرحوا لي اخويا، مالك ما لا، واش نشرح لك؟ شرح اخويا، ما فهمتش. لا، غنشرح لك هادشي اللي قاش فيه بزاف. شرح لنا اخويا، انا شوف، باش نقربوها للناس شي شويه. ال hosting وراه غنتعمق معاك بزاف. غير تحمق دابا، غير هضر. وراه خصنا دابا، شوف، خصنا نعطيو ال value لعاميه الناس باش يفهموا. لقاش هادشي اللي غادي نقول لك دابا راه غيفهموا غير الناس ديال l'hôtellerie. صافي دابا بانك انت دير بودكاست باش يفهموا الناس l'hôtellerie. غير قول لنا نبدا. نعطيك نعطيك. يلا. ال hosting اسيدي راه هو la base ديال l'hospitalité business. راه ملي كتجي ت recruter les réceptionnistes، اول حاجة كيفاش خاص يكون ال réception؟ تكون زوينة وكتعرف تهضر وكتعرف اللغات. اهم حاجه ما قلتيهاش هو الضحك. ايوا الدخلة تكون زوين. لا، زوينة ما زوينة، كاين ابتسامة. زوينه، ماشي هي ماشي أخلاق. Voilà، شوف، la philosophie ديال واو اوتيل basée على ثلاثة الحوايج. علاش هو سميتو واو بعدا؟ علاش سميتو واو اوتيل بعدا؟ علاش؟ واو هي واحد الكلمة عالميه. الشينوي تقول ليه واو يقول لك wow، it's amazing، اي واو. يقولها واحد في اسكتلندا يقولها، يعني معروفة واو هي شي حاجة زوينه. ملي غتدخل عندي انا ال réception، اول استقبال كيجي عندك كتجي l'hôtellerie هو ال réception. ال réception كتلقاه مستقبلك بال welcoming guest، بداك العويصير، بداك كلشي، ولا شي البراد داتي والفقاس والعيبه. كيقول لك كتقول استقبال واو. كتدخل ال chambre كتلقاها مقاده، ال housekeeping نقي فيها، نقيه. ال chambre نقيه. الا دخل ال guest كيقول واو. ملي كيمشي في حاله اش كيقول؟ Bye. كيقول واو، باش يخلي لك commentaire واو. صافي هي دازت. كتلقى كتجي l'hôtel كتلقى بحال داخل داركم. هذه هي الفلسفة ديال l'hôtel ديالك. Voilà، بحال داخل داركم. اصلا l'hospitalité راه ما كتلقاش اوتيل كيضحك او لا façade ديال l'hôtel كتضحك، راه ال staff هو l'hôtel. راه غنعطيك انا اوتيل 5 نجوم ومع الدخل انت تلقى ال réception مخنزره. انا فين جاي؟ ولكن عاوتاني حتى les chambres مهمين. دابا انا ملي كنت صراحة شفت زعما les chambres ديال نتايا ماشي des chambres واو، زعما chambre بحال ديال دار عادية وصافي زعما. تشيكيتي مزيان؟ تشيكيت مزيان زعما. فين تشيكيتي؟ في بوكينغ؟ في بوكينغ. ما شتيش les commentaires الناس؟ انا ما قلتلكش انا عندي 5 étoiles، انا ما قلتلكش عندي 5. زعما كيف l'expérience اللي كتعيشها كتقول l'expérience واو صافي. بال prix، ال qualité ديال ال prix par rapport ال qualité مزيان. دابا هذه اللي قلت لك راه نقطة زوينه. شنو هي؟ C'est que زعما tu as pu créer un hôtel غير ب style décor ديال دار مغربيه، يعني داكشي ماشي basique. لا، ماشي تقليدي، غير داكشي basique، يعني ماشي بالضرورة ديك douche à l'italienne، toilette مرفوعه، داكشي basique ديال اي فين ما كتلقاه في اي دار، غير قاديتيه صغرتيه des petits studios كذا وطلقتيه اوتيل ودرتيه. هذا ماشي بغيت نقصد لك زعما. لا لا، تا la philosophie اللي كنا كنهضروا عليها دابا راه هذاك هو l'hôtel، هذاك هو l'hôtel. الا ما كانش l'hôtel staff ديالو مرتاح وكيضحك وناشط وبخير وعلى خير وكيتعامل معاك بواحد ال personnalisation. انا شنو خديت في Airbnb ك background؟ بانك كتحس بان داك ال client راه هو احسن client في هذا العالم، كتضحك معاه، كتنشط معاه، كت sympathiser معاه، فهمتي؟ بحال هكاك هو l'hôtel. لا، l'hôtel بحال داير واحد l'industrie، هو طاقة check in check out، طاقة لا صافي الله يعاون. لا لا لا، فهمتي؟ يعني درت واحد شوية ديال Airbnb في l'hôtel. OK، l'hôtel دابا الجديد اللي غتبني واش تقريبا غيكون نفس الشيء ولا شي حاجة زعما؟ غيكون شي حاجه. يعني واو five star؟ لا، واو plus. واو plus. ها واو plus، هو 4 نجوم. 4 نجوم. 4 نجوم، والتحت غادي يكون فيه داكشي ناضي. شوف دابا انا كندير معاك و l'hôtel مرسوم ليا 3D في دماغي. تحاول ديما نتخيل معاك. تخيل معايا دابا انت، شوف معاك، كتدخل بحال هكا ال réception كبيره. ياك؟ كتدخل بحال هكا، كاين السبا، الحمام مغربي، كتطلع سيدي les chambres، كدير البالكو بحال هكا vue sur mer، ما قدامك حتى شي حاجه. شتي ديك اللعبة كدير rideau بحال هكا، كتشوف البحر بحال هكا. كتطلع تاني يا سيدي ال rooftop، ال rooftop فين غندير واحد ال piscine بحال هكا، كتعوم كتشوف البحر وداك ال sunset كينزل عندي انا. عرفتي ديك غروب الشمس؟ كينزل عندك انت اللي كتشدو. لا، ديك اللعبة اللي هو بحال هكا، العومه بحال هكا، كتنزل كتشوف انت ديك التصويره. بصح. ديك ال rooftop، اسمح لي، هذاك كنت inspiré كنت في تايلاند وبان لي، قلت والله تندير بحالو زوين. وما دائما غادرش داكشي ديال البار هذا؟ لا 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 لا، سميتو مول l'alcool. قلت كحول. لا لا، سميتو حرام، سميتو الخمر. دابا انت داكشي ديال الحرام ما كتقربلوش؟ لا، نسى نسى اخويا، اش بغينا في هاد الدنيا؟ يعني كتاكد مثلا ولا كان شي واحد مزوج ما كتخليش يدخل la chambre، داكشي كامل؟ لا لا، كنتبع القانون المغربي. المغربي. شنو؟ يعني لا، شحال من واحد دابا كيسول هاد القضية ديال كيفاش couple واللعيبة. لا لا، كيفاش يتعامل معاها زعما. لا، interdit داكشي interdit، رزاق الله. Mais انت كيفاش كدير تحمي راسك؟ هادشي اللي بغيت نعرف. باش تحمي راسك في l'hôtel؟ في l'hôtel ولا في Airbnb؟ لا، ولا داير شي شقه مفروشه كتكري؟ لا لا، شوف، بالنسبة les appartements meublés، الا كنتي حاطه في Airbnb راه كدير في description important: selon la loi marocaine il est interdit ta sans acte de mariage. كيجي هو كي réserver، كيجي كتقول لي عطيني عقد الزواج ديال السيده، كيقول لك لا راه الخطيبه، لا راه بنت خالتي. كتقول لي اسمح لي الله يعاونك، لا refund. كتقول لي قرا description خويا، سير الله يسهل عليك. ما كت refond يش؟ لا، ماشي غن refonder، قرا description شنو فيها. D'accord. الله يعاونك. OK. فهمتي؟ اما بالنسبة ل l'hôtel راه لا interdit هذيك. Au cas où مثلا وقع غلط ولا ماشي غلط، مثلا شي واحد réserva pour deux personnes، في الاول جا غير هو حتى من بعد، هذا بالنسبة مثلا شي واحد عنده شقه مفروشه تيكريها Airbnb، وتا من بعد عاد دخل مثلا شي واحد ولا شي وحده ولا هذا. كدير مع هادشي كاين ناضي. Check-in ما كان بوحدو مع واحد ال contrat. لا، في ال check-in كتقول شحال من personnes، كيقول لك انا deux personnes، انا اللي جيت الاول، ملي بغى يجي الثاني علمني باش نجي نشوف شكون هو الثاني، واش عبد القادر ولا حنان. فهمتيني؟ D'accord. كتقاد مع المسائل ديالو في ال check-in. واخا. قول لي. ولا مثلا ما درتيش معاه في check، انت مشيت، انت عطيتيه السوارت، صافي دخل. فهمتيني؟ ماشي اوتيل، هذه appartement في Airbnb كاريه، دخل موراها دخل معاه شي حد من اللور. هذا الجواب ديال هذا السؤال درت فيه بودكاست في اليوتيوب، غادي دير السيمو واو فيه مع خبير مستشار قانوني امين فتحي، فيه ساعة ونص. ودابا غير جاوبنا فيه بخلاصه. كاع داك جاوبنا سي بخلاصه. نجاوبك. غير بخلاصه اخويا. نجاوب. انا شوف عطينا انا وقتك انا أخويا انا السيمو. ماشي مسؤول، انا نعطيك اخويا. لا، حنا جينا باش نبارطاجي. غير قول لي mais دابا. كاينين شي حوايج اللي قول لي سي سمع. دابا غير في هذا le cas هذا، دابا اللي بغيت نعرف واش شكون اللي كيتحمل المسؤوليه، واش مول الشقة او لا هذاك اللي دخل اللي خالف القانون؟ وهذاك اللي خالف القانون، واش انا غادي نجيب كرسي ونقابل، نبقى مقابل شكون داخل وشكون voilà. خارج؟ يعني الا سنيتي مع هذاك ال contrat اللي السلام تطلبنا عليكم. الدوله، صافي، كترفع عليك انت هذيك اللعيبة ديالك. صافي، OK. كيجي ما دار شي زبله ولا شي حاجه، راه يجي البوليس يهز. اش هو اخويا، انا ساني معاه contrat، ها هو، اش ندير ليه؟ يعني انت ما قانوني ما عندك مناش تخاف. واش انا نجيب بوليس نحطو حدا الباب شكون داخل وشكون خارج؟ انا سميتو ال syndic. هذاك ولا داك concierge. العساس اللي ال concierge اللي كيقب اخويا السيد، راه هو جوج دراري هما ما معاهمش البنات، دخلوا جيبوا ال syndic، كيفاش دار هذا، كيفاش هو، صافي داكشي غادي. فهمتك. واش فهمتيني ولا لا؟ لا لا، فهمتك. راه كاينين بعض الامور راه غير بنادم كيبغي يتغافل عليهم ولا كيبغي يدير راسو ما شايفش ولا فهمتي، كيقولوا انا دبر راسو، ولا لا دبر راسو، راه في الاخر تجيبها انت في راسك. voilà. فهمتي؟ فهمتك. فين كنا؟ كنا في هادشي ديال فين كنا؟ لوطيل. كنا في والشمس لوطيل. كتنزل الشمس عندك. كطيح صافي، وتجيم غيكون واحد تجيم. la salle تماك تا هو في ال rooftop، بنادم كيجري وكيشوف البحر، داكشي يا سلام، داكشي 3D دابا. باغي غادي نتخيل. يسالي في شهر 13 شهر 6 2027 غندير لي ال soft opening. اه، 2027. هو c'est normal، ترى اوطيل هذا جمال، غنقول لك بعد غدا. 13 6 2027 غيكون ال soft opening. ال soft opening هو بحال قلتي كنبدا نتيستي بيك انت، نعرض عليك نقول لك اجي، فهمتي؟ جو فابور هنايا. واجي فابور، راه كنتيستي بيك انت اصلا. مزيان هاد كنشوف القضية. service client كيفاش دايرة عندك، واش انت واش انت satisfait، وشوف ال resto واش هي هذيك، واش كاينه شي حاجة اللي نبدلو، فهمتي؟ كدير داك ال soft opening، ديك الساعات l'ouverture officielle غيكون 15 7 2027. d'accord. يا صافي. الله يسهل. الحمد الله لله. يسهل ربي عليك يسر، أخويا. دايما معايا، دايما معايا. الله يسهل عليك. والمتتابعين ديالهم معايا. الله دعيو معاه في les commentaires. سير اسيدي قول. OK. دابا عرفنا زعما ال background ديالك، منين جاي، شنو درتي et cetera. نبغيو ندوزو دابا نتعمقوا اكثر في ال data. دابا كاينين شي ناس ملي كنت سولتهم قلت لهم راه غنتلاقى سيمو واو، مهتمين ب l'investissement. كاين دابا الناس اللي مهتمين ب l'investissement، بغاو يشريو des appartements ويكريوهم في Airbnb ولا في Booking او في كاع دوك les OTAS، كتسميهم les les OTAS. les OTAS. سير كول. ياك اسيدي؟ سير. وكاين واحد اخرين اللي ما عندهمش راس المال باش يشريو des appartements او des studios يكريوهم. شنو ممكن يديروا وفين ممكن يستثمروا فلوسهم؟ و ثالث حاجة هما les expériences. واخا نشرح لك، انا نشرح لك. دوينا على ثلاثة ديال كاينين اربعة ديال les أربعة. types، كاين اربعة ديال types في Airbnb. كاين ال host، هو اللي عنده الدار. اللي عنده الدار. اولا بغى investir اولا كتلقاه ساكن في ال premier ولا ال deuxième، عنده خاوي. كاين ال co-host، هو داك اللي ما عندوش الدار وكيجيري les appartements الناس، اللي هو انا عبد ربي كنت بحال هكا. اللي كنت كدير في الاول. ال co-host. كيتسمى l'arbitrage، ياك؟ سميتو ال co-host. ولا l'arbitrage ماشي؟ l'arbitrage هو انني كنجي ناخذ دار نكريها خاوية ونتفق مع مول الدار بان انا غندير Airbnb ونموبليها ونجيريها انا. d'accord. وانت كتعرف الكرا ديالك كل شهر. OK. وكاينه l'expérience. Airbnb experience هو انك انت كشخص كمغربي كتمشي كتشوف شي expérience زوينة في المدينة ديالك، كتليستيها في Airbnb. دابا راه حابسينها، ما عرفتش علاش. هي هذه، الا ما بغيتيش دير Airbnb experience تمشي ديرها في TripAdvisor. d'accord. حتى هي نفس ال type. هادو هما اربعة ديال les modèles، business model اللي تقدر دير في Airbnb. OK، نبداو نهضروا على الموديل الاول. واحد باغي يولي host، مندوش على اللي déjà عنده appartement، هذاك راه فين ما كانت عنده راه غادي يطلقها. حنا بغينا الناس الشباب دابا اللي ما عندهم مثلا واحد راس المال ولا خدامين، يقدروا ياخذوا، المهم يقدروا يشريو un appartement ولا ستوديو ويكريوه، ما عارفينش اين مدينة اللي يشريو فيها. دابا تالفين، سمعوا المونديال في المغرب جا، ماتش غيكون في مراكش، في طنجه، لا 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 لا، في كازا، في الرباط. وزعما دابا هذا اللي غادي baser business model ديالو على المونديال ولا على كاس افريقيا، لا ماشي هكاك. sachant que تيكون فيه غير شهر، يعني ما غاديش يدوم ولا شي حاجه. نسى نسى نسى. donc شنو؟ انا نشرح لك. اللي باغي investir على حسب budget ديالو، شحال باش باغي investir، يعني بين 50 مليون 100 مليون. نقولوا مثلا بين 50 100 مليون. اول حاجة الا باغي ت investir، لحقاش دابا الا بغيتي تشري appartement راه خاصك تشريها في l'emplacement. كاين الموقع. ضروري الموقع، فهمتي؟ راه ما يمكنش مثلا تشري appartement في تيت مليل وتقول لي باغي نديرها Airbnb، راه ما خداماش. راه اول حاجة هو الموقع، الموقع والمدينة اللي خدامه. مثلا نبدا معاك من الفوق وحنا نازلين مزيانه. كاينه كازا، لا، كاينه طنجه، كاينه شفشاون. شفشاون ماشي تشري appartement، شفشاون تشري دار وتبدا داك الهيت ديالهم التقليدي وداك الشيء ديال داك الشفشاون اللي زرقاء، وداك الشيء ديال الكابس وداك الشيء. تشري دار ماشي تشري appartement، باش تشوف ال average ديال rate في شفشاون طالع بالمعقول. بصح. طنجه، عندك طنجه، عندك شفشاون، عندك ما تشريش. دابا شحال من واحد غلط كيمشي يشري، كيمشي مثلا يكري في هذاك سميتها مارتيل ب 1500 درهم، كيمشي يكري في الصيف ب 1500 درهم وكيصحاب ليه واش العام كامل، كيصحاب ليه هو نكري انا غير الصيف ونسدها. كاع اللي كتشي اللي كيكون فيه ال saison كبير. راه في ال saison الاخر تيكون طايح. راه كيكون ميت. دابا تمشي لمارتيل تكريها ب 300 درهم وف la piscine. المهم مارتيل ماشي ديال داكشي اللي كيكون saisonnier طالع بزاف، éviter، فهمتي؟ لاقاش انت خاصك تبني واحد ال business model على خدام العام كامل. عندك شفشاون، عندك اصيله، عندك طنجه. اصيلة حتى هي؟ اه. ماشي زعما اصيلة كتكون شوية خاوية في البرد. انت راه بلاد الفن هذيك. اشنو هي شفشاون وشنو هي اصيله؟ واش معروفة على اصيلة زعما كنظن. لا لا لا. واخده الشنعه على اصيله. كاين، انا كندوي معاك بال data، كاينه شفشاون، كاينه اصيله، كاينه طنجه، كاينه الرباط، الرباط. دابا عطيني ب les niveaux غادي وكتهبط. انا غادي معاك من الشمال ونازل معاك. اه d'accord، OK. كاينه كازا. كازا. كاينه مراكش، كاينه اكادير، كاينه الداخله، كاينه الصويره. الصويره نسيتها، كاينه الصويره. صافي، هادي شحال من مدينة هادي؟ تسعود. تسعود المدن. كاينه فاس، 10 المدن. هادو هما السياحة في المغرب العام كامل، خدامين العام كامل. مزيان. مزيان. خدامين العام كامل. لا عطيني، لا بغيتك تعطيني واحد الترتيب ديال الخمسة الاولى على حسابك انت، على حساب شنو كتشوف، على حساب التجربة ديالك، وكل مدينة قول لي مثلا شكون اللي احسن، واش ستوديو ولا جوج بيوت وصالون ولا هادي ولا هادي. كازا. كازا. ستوديو. الترتيب الاول. اه، كازا. هي الاولى زعما ال top بالنسبة لك Airbnb في المغرب كازا. قلت مراكش ولا ما قلتهاش؟ قلتي مراكش في ديك. ضروري كازا. بالنسبة للاستوديو فيها client business، بنادم ما ي investir ش في deux chambres studio في كازا، ولكن تكون موقع. تكون موقع. في كازا، كاينه كازا، كاينه مراكش. مراكش studio deux pièces. كاين اكادير. مراكش ستوديو ولا deux pièces؟ لا، ستوديو مراكش. ستوديو. لا، ستوديو مراكش. كاينه كازا client business، شي واحد اللي ما عزيزش عليه الصداع ديال البشر، كازا. كاين الرباط، الرباط ستوديو، مراكش ستوديو، اكادير deux chambres ماشي ستوديو. اكادير لاقاش هي كيجيو ليها les familles بزاف. طنجه deux chambres، في طنجه عندك طنجه واكادير deux chambres. كازا، مراكش، شكون هي الثانية؟ نسيتي لي الصويره. Donc خص يكونوا ستة، الصويره. الصويره، OK. Donc الا قلنا مثلا كازا شحال مثلا الاستوديو ما بين وبين شحال غتسالي؟ الاستوديو ما يفوتش، ما شوف بالحماقه ديالو، بكلشي ديالو، داكشي بالوراق ديالو، بالتحفيظ وكلشي، ما يفوتش يلعب بين ب l'ameublement ديالو. كنقول لك صافي راه غيحل بزاف، غيحل بزاف، ما خصوش يفوت مليون ديال الدرهم. قاصحه. شويه. قاصحه. ماشي قاصحه، قليله شويه. ب l'ameublement غتطلع بواحد 110 ولا هذا. انا قلت لك المهم ال parfait، ال parfait في كازا ما تفوتش فيها مليون ديال الدرهم. غادي حنا كندوي على les investisseurs ياك، اللي غيشري. اللي غيشري ما يفوتش فيها مليون. مراكش استوديو بالحماق ديالها بكلشي اللي ما تفوتش فيها 70 meublé. يعني يقدر يلقاها في centre-ville، في كيليز، في كل زعما. انا كندوي لك على، شوف، انا كندوي لك على deux personnes، studio. ستوديو. يعني فهمتي. يعني OK. مراكش. طنجة واكادير. طنجة واكادير ما تفوتش 80 مليون. deux chambres. Deux chambres، لحقاش الاغلبية تماك les familles. الصويره deux chambres. D'accord. لحقاش الصويره غالبين عليها بزاف les riads. دوك اللي قلنا قبيلة شفشاون. شفشاون. شري دار. شري دار. شري دار، دوك الديور الصغار ما عرفتش الثمن ديالهم شحال. اصيله. لا ما عنديش فكرة على الثمن كاع. اصيلة كان عندي واحد الصديق ديالي كان شاري دار في اصيلة، دايرة على شكل رياض حتى المدينة القديمة. واش هو ما عرفش يجيريها ولا هذا، mais ما كانتش كتكرر بزاف. دار maison d'hôtes ولا دار الرياض؟ شنو كيدير هو اصلا في الخدمة ديالو؟ هو كان عايش برا donc وكان طرقها شي سمسار تما وما ولا ما دابا شوف دابا la gestion هي اللي فيها المشكل. دابا شحال ديال الخرافات دابا فهمتي بنادم، واخا حنا كاع قلنا هادشي، راه خصك تفرق بين واحد غادي investir وواحد غيجيري. واخا انت عندك ما عرفتش شحال عندك، شري 10 البارتمات في كازا، ولكن خص لي يجيري ليك اصاحبي. راه تشريهم دا الشهر تقول ماشي راه ما فيه والو، اللهم نكري داكشي كلاسيكي والفلوس مضموني كيدخلوا راس الشهر وصافي. حنا فينا واحد ال défaut المغاربة كنبغيو نديرو كلشي بيدينا وكنبغيو نفهمو في كلشي. C'est vrai. C'est vrai والله العظيم، كنبغيو نفهمو في كلشي. كنبغيو نفهمو في كلشي، ويعني ما كنامنوش شي حاجة سميتها service. كندوي على الاغلبية ما كيامنش شي حاجة سميتها service، كيامن انت اش كدير كاع. فهمتي انت اش كدير كاع، غادي يعطيك ديك بين 20 و 25% هو اللي ندير انا نيت. كيهضر شوية كيقول داكشي، كيقول ال domaine ما فيهش ما منوش هذا، بغاو غير المشاهدات. فهمتك. فهمتي، انا وقعت لي هذه بزاف. OK اش كدير انت كاع؟ سير ندوزو دابا الموديل الثاني ديال الناس ديال l'arbitrage. ماشي l'arbitrage، اشنو هو؟ ال conciergerie. L'arbitrage عاد ال co-host. L'arbitrage سير يلاه. L'arbitrage عاد ال co-host. L'arbitrage هو انك كتمشي normalement باش كتجي وكتلح في l'arbitrage. OK كدوز ال co-hosting هو الاول، راه هما des stages هما، فهمتي كيفاش؟ D'accord. Airbnb Experience، واحد السيد الله يحسن العوان ما عنده والو، عنده عقلو، كي عنده شوية la langue، كيعرف يساري الناس، كيعرف يضحك، كيعرف فهمتي. راه كاين des expériences اللي غادا تضحك كيديروهم العيالات، كيديروهم في الصويره، كيديروهم في كازا، في مراكش. كتجي كدير لك، كتكري لك expérience ديال بنادم، توري كيفاش يدير مسمن. الكور كيفاش يدير مسمن بواحد $30 الواحد، كتخدم معاهم من 4 العشية حتى 7 العشية، وكيديروا كاسكروط داك المسمن وصافي. وال groupe كيكونوا فيه 6 7 الناس، وضربها نتايا. فهمت. هي 200 2000 درهم في l'expérience. في l'expérience. هذيك spéciale، هذه expérience. ال co-host هو انت ما عندك والو، باش يقدر يعلمك حتى ال surf مثلا، شي حاجة بحال هكا زعما، على حسب شنو عندك. OK على حسب الموهبة ديالك انت فاش كتعطي. Voilà. انت فاش كتعطي. ال co-host كتكون انت عندك دار، كنجي عندك كنقول لك الحاج ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، وتيستيني شهر، ما خاسر والو، انت تيستيني شهر الحاج. انت كتكريها تقليدي، تيستيني شهر، ونديرها في Airbnb وشوف ال performance، ونديرها في Booking وشوف، وانا نجيريها لك الحاج وخدم شهر. بالنسبة اللي باغي يدير ال co، شحال تقريبا يطلب في ال commission؟ بين 20 25%. هادشي اللي خصو يطلب. هذا هو ال standard international، بين 20 25. Les frais de ménage وداكشي على مول الدار. لا كلشي داخل. لا صاحبي على 20 25%. OK تقول لي ما مسلكاش، تقول لي ما يشط لي والو، نكمل لك. كمل لك. تقول لي ما يشط لي والو، نكمل لك. ال co-hosting دوزناه بحال هكا، كيتيستيك الحاج ناضي معقول، فهمتي، كيبقى غادي معاك كيعطيك 20% 25%، داكشي انت تفهمتي على كل réservation. من بعد انت كتفهم الحرفة، انت tant que امير كتفهم كيفاش كدار، شنو المناطق اللي خدامين في المدينة ديالك، شنو المناطق اللي خدامين. هذا راه نزعم، راه نزعم هي راه ندخل l'arbitrage. l'arbitrage. ماشي طق ندخل l'arbitrage. نيشان. مثلا انت كدير trading، ماشي انا غنجي نتريدي بمليون درهم، خصني نتيستي. انت ما عندكم شي حاجة فابور ياك كتيستي بها؟ عندك الفلوس virtuels. المهم. démo. ال test ديال Airbnb هو ال co-hosting. كتبدا étape par étape، oui. voilà، كتدخل l'arbitrage. l'arbitrage كتشوف l'appartement، كتموبلي داكشي، كتبقى غادي خدام، كتبقى غادي خدام، شوية شوية كتجيبها 0 درهم، شوية كتربح شوية شوية غادا. غير l'essentiel في l'arbitrage هو انك تكون مع مول الكرا زوين. وتعلموا. اه bien sûr، هذاك كيدار contrat، كيدار كلشي. انا نعاود لك واحد الحاجة سيمون، قلتهاش لك. درتي شي زبله؟ دار الزبله. قول قول. انا كنت خديت واحد l'appartement في الرباط، كنت شديتها وكان عطيها شي سمسار. المهم قنعناه بان يعيش فيها un couple، داكشي كامل كتبنا عليه. هادشي يقدر يدخلني الحبس اخي ديالي ولا؟ لا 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 لا، عادي، مواطن صالح، سير كمل. كنت باغي تجلس. سير سير. قلت لك انا غنعاود لك واحد التجربة كانت وقعت ليا. هي هذه، كمل هذه اصاحبي. مع واحد الصديق. خلينا نعاودو من الاول اخي. يلا سير سير سير. جبد لي الصداع اخويا عبدو، واش باغي يجبد لي الصداع هذا؟ لا لا، ديالنا ديالنا. كان غنعاود لك واحد الغلط كنت درتو في Airbnb. كنت عاودت لك، كنتي انت كوتشيتيني ووريتيني كيفاش ندير هذا. كنا خدينا واحد الاستوديو في واحد المدينه، موقع زوين، كلشي هو هذاك، غير هو ما قلناش، الغلط اللي درنا هو ما قلناش المولا باننا غنديرو فيه la sous-location. وكنت كنقول انا زعما au pire des cas شنو غادي يوقع؟ غيقول لك الاخلاء، زعما عطيني اخويا سوارتاتي وخرج. donc هذا هو، زعما فيهاش زعما شي متابعه قضائية ولا شي حاجه. انت l'appartement ديالو غتحافظ عليها، غتزينها، غديكوريها، صافي. بيني ما فكرتش فيه انا هو l'investissement اللي غدير في ديك الدار باش ترجعها مطابقه لداكشي اللي كيبغي Air تحط BNB. les standards. donc مشيت صبغتها كامله، قديتها كامله، الخشب فيرنيتو، جبت لها الماعن، الناموسيه حكيناها، رجعناها نقيه، جبنا des décors، des سميتو دوك التصاور اللي كيتعلقوا في الحيط، هذا دوك les luminaires وهذا. 80,000 درهم بحال هكاك. لا لا، خص هذيك ما خسرتش فيها بزاف، هي واحد جوج تقريبا، جوج ونص، حيت كان déjà meublé. اه انت يعني انا حلقتي. انا حلقت، الله اكبر. يلا كي بدينا، عرفتي l'appartement داكشي ديال اللي كتبغي نتايا. شنو تيوقع؟ جاتنا واحد الكريه في شكل في Airbnb. ديالاش؟ واحد خونا ما عرفتش كاينه فيه، هو مول الدار. هذا لعبه نزق سير. لعبها نزق، وبقينا تنقولوا ما المهم حنا حسينا بشي حاجة ماشي هي هذيك. خونا كيفاش كان كيدوي وهذا، ما عرفت، حسينا بشي plan ماشي هو هذاك. صافي تقررنا غنانوليو معاه ال plan، فيه حصلنا وغنانوليو، تعيط راه كديروا sous-location، هادشي ممنوع، هادشي ممنوع. صافي رجعوا لي الدار، رجعوا لك الدار، عاطيني شهرين تسبيق، شهر ديال الكرا وشهر التسبيق والعموله ديال السمسار اللي لقانا الدار. اسمع معايا، وداكشي اللي خسرت على الدار تقريبا مشات فيها واحد 2.5 غير هكاك. غير باش ما تسمع، خفتي يقول لك لا. خفت يقول لي لا. يعني انا كنصح الدراري ولا البنات اللي باغيين يديروا l'arbitrage يكونوا يعني صرحاء مع صريحين مع مول الدار، يقول له اشنو بغيت ندير فيها ويكتبها له في ال contrat ديال الكرا باش ما يطيحش في هاد. mais كنت درتها في واحدة اخرى، في appartement اخرى، يعني كنت كتنم بلي صبغتها كاملة وقديتها كامله، خسرت فيها تقريبا شي بحال داكشي 80,000 درهم. ماشي سميتها investi، انفستيتي فيها 8 ماشي ايوا. خسرت. انفستيت. ما كملتيش. ما كملتش. علاش؟ الغلط الثاني درت. شنو هو؟ حطيتها في واحد la ville، واحد المدينة اللي كتخدم غير في الصيف. اه saisonnière. saisonnière. كما قلت لكم ديك اللعبة ديال سميت ديك المدينة الاخرى. مارتيل. مارتيل، اه. donc بديت كنشوف انا غادي تيقرب البرد وداك الشيء غادي تيطيح، mais في الصيف خدمات. اه ولكن ما يمكنش. اه و mais خديت التجربة في l'affaire كامله، لقيت راسي خاسر، زعما عوضت شوية من هنا وخسرت شوية من هنا، mais لقيت راسي خاسر، mais خسرت زعما خسرت شي شويه، ماشي مشكل، mais تعلمت التجربه. ما خسرتي الوقت. الوقت، ولكن تعلمت التجربه. غدا ندير لهم formation Airbnb خاي السيمو. الله يوفق. الله يوفق، على اساس انايا كنديرها، الله يوفق. وانت حتى كديرها، ما كديرش فابور ال coaching. صاحبي. وهذوك les انا consultations formation ديال عندي في ال Airbnb. اللي عندك في يوتيوب. في فابور. و les consultations كديرهم بالفلوس. هو اللي غنهضر معاك، نجمع انا وياك إيوا، ساعتين bien sûr. المكانة ولا ساعات المكانه، ونبدا كتاخد نعطيك زريبة، نعطيك عاوتاني نعطيك كتعطي نعطيك داكشي. نعطيك نعطيك. ها تقول لي الله يرحم الوالدين، نقول لك الله يحفظك، تبارك الله عليك، الله يحفظك. صافي، انا ما عندي ما يدار، نقابلك انت في ال consultation. donc انا هذا هو الغلط اللي درت. نتمنى زعما الدراري ما يعاودوش. Donc بحال درت l'arbitrage. Donc في خلينا دابا في خلينا في l'arbitrage. l'arbitrage. l'arbitrage، هذا هو l'arbitrage. هذا هو l'arbitrage. هو هذا اللي درتي دابا انت. يعني الانسان vaut mieux يمشي وسط المدينة ويتفاهم مع مول الدار، يقول له بانني باغي ندير sous-location، يكون كلشي في ال contrat، كلشي مريقل، ويخدم على راحته، على راحته. خدم على راحته. ما يبقاش ديما كي خايف توقع شي حاجه، هذا. وال host سيدي، ال host شنو هو؟ هو هذاك السيد اللي عنده ساكن في ال première وعنده الدار deuxième خاويه، كيموبليها وكيليستيها. صافي، كنتي في موقع مزيان غتخدم، كنتي مخبي راك من بعد تبقى مخبي. يعني ما فيهاش هي شي حل، ما عندهاش شي حل. اهم حاجة فيها هو الموقع. الموقع. الموقع، الموقع، الموقع. و la décoration ديال l'appartement، النقا. شوف les standards ديال Airbnb، كل مدينة كيفاش دايرين. ما يمكنش دابا مثلا انا غادي ديني شفشاون، شفشاون غاديني شفشاون وتحط ليا بحال هاد les canapés، وفين هي شفشاون دابا؟ خصك تبقى في ال design ديال ديك المدينه. فهمتك. فهمتيني؟ دابا غادير ليا دار بلديه اولا في مراكش، تمشي دير ليا دار بلديه وتدلاكت وتحط ليا بحال هاد les canapés وتحط ليا ما انا داكشي ما غاديش مع ما. ما منسجمش. فهمتك. واخا، اللي جينا نهضروا على le taux d'occupation، لو ممكن تشرح للشباب شنو هو هاد le taux d'occupation وشكون هما les villes هادو اللي ذكرنا ديال كازا، مراكش، طنجه، اللي عطيتينا امثلة ديالهم، فين الناس يستثمروا فلوسهم. شنو هو le taux d'occupation moyen في العام في هاد les villes كاملين اللي شفنا؟ 65%. يعني مثلا شريتي استوديو في كازا مليون ديال الدرهم، العام فيه 365 يوم، 365 يوم في 65% هي 234 يوم. Taux moyen ديال الليلة في استوديو في كازا شحال هي تقريبا؟ 635 درهم. بالضبط. 635 درهم. ال average daily rate 635 درهم. يعني fois 635 درهم هي تقريبا 148 الف درهم، يعني علينا 15 مليون. يعني كيف قلتي في الرقم الاول statistique. ديال 15%. 15% ديال ال host. ديال العائد على الاستثمار. العائد على الاستثمار هي كتبقى مزيانه، وين انت على حساب ما قلتي لي ديك مليون ديال الدرهم الا مشيت investiتها مثلا في الداخلة تقدر تجيب لي جوج شقق ديال deux chambres بلاصة ستوديو في كازا. واش داخله فيها نقدر نموبلي دوك جوج شقق ولا لا؟ Bien sûr. بال meuble، بالافريشه، بكلشي. الداخلة فيها واحد الموجه، surtout في ملي كيقرب الصيف، ديال السياح الموريتانيين. Appartement يقول لك 12000 درهم، 11000 درهم للشهر، يشد عندك 3 شهور، ما عندوش مشكل. هادو بلا Airbnb، بلا، فهمتي؟ عاد كتجي الناس اللي kitesurf اللي كيريح لك اقل حاجة كيريح سيمانه. واخا، taux d'occupation. انا دابا غادي نحسب واحد القضيه، انا باقي غتحيد، باقي عندنا هنا غتحيد 20%. ديالاش؟ ديال اللي غادي يسير لك او اللي كنتي انت غتسير. نفرض 20% غتحيد ديال المسير. واخا، دابا نرجعوا للداخله، taux d'occupation الداخلة في دوك les deux appartements اللي غادي نشريو بلاصة ستوديو في كازا شحال؟ 65%. حتى هي 65%. انا قلت لك على المغرب كامل. المغرب كامل. اه، 65. ما طيحش عليها. لا، ما كايناش 65%. Donc 65%. هادي شوف 65%. شحال le prix moyen في الداخله؟ Deux chambres 500، ولكن غضربها في جوج، يلاه سير حسب حسب. يعني في appartement وحده غتعطيك تقريبا 11 مليون و 7500، غضربها في جوج حيت عندك جوج، غتعطيك 23 مليون ونص. انتم عزيز عليكم صحاب ال trading، الحسابات، يعني تموتوا على الفلوس. يعني تقريبا هي هذيك. 23% ديال العائد. لا لا، ما كاينش 23%. ايوا، 100 مليون حتى شي 100 1 مليون درهم. ولكن راه غتحيد les fees تما، كتحيد. Les fees ديالاش؟ ديال اللي غيجيري ليك، ديال الضو، ديال الماء، ديال هو c'est normal. ايوا 23 مليون تحيد منها كاع 3 المليون، 3 ونص، بقات لك 20. هي 20% بلاصة 15% في كازا. شحال تعطيك؟ امتى غترد فلوسك؟ 5 سنين. في كازا كنتي غتزيد واحد عامين اخرى بحال هكا. لقاش ال coût ديال l'investissement في الداخلة باقي طايح، ديال الناس بزاف ما عارفينهاش. مازال هذيك l'agence conciergerie ديالك خدامه ولا سديتيها؟ باقا خدامه. يعني دابا اللي شرا شي appartement في الداخلة يقدر تجيريها انت؟ نجيريها انا؟ زعما l'agence ديالك؟ l'agence اللي غتجيريها انا كاع ما جريت حتى لوطيل ديالي، بقى لي نجيريها. تجي انت تقول لي femme de ménage ما جاتش، عندي check، عندي check. لا لا، كل مرحلة وعندها ال niveau ديالها، فهمتيني؟ الا كون جيتيني في 2016 ويلي نفرح انا نقول امير خويا الله. دابا ما بقيتش في هذا ال niveau، تكبرتي دابا، كبرتي على هذا ال niveau. لا وصلتي دابا. لا ماشي هكا، غير كل مرحلة وكيفاش كتكون انت. فهمتك، فهمتي؟ كل مرحلة وكيفاش كتكون. دابا ما يمكنش ليا، كاين واحد الخلط، ما يمكنش ليا انايا كندوي معاك غادي نبني واحد لوطيل ثاني وتجينا تقول لي انا تعطيني l'appartement ديالك ونجيريها ليك، واش انا مسالي ليك؟ واش فهمتي ولا ما فهمتيهاش؟ يعني كاين شي حوايج اللي ما فهمت اخويا سيم. شحال من واحد والله، شحال من واحد كيقول لي خويا راه عندي appartement، وشحال من واحد كيصحاب واش انا سمسار، كيقول لي خويا راه عندي appartement في مراكش وراه شفتك انت في اليوتيوب وثقت فيك وبغيتك تجيريها ليا. نقول له خويا انا راه ماشي سمسار، وانت كتقول داكشي، انا كنقولها باش ديرو انت ماشي باش نديرو انا. درتو انا صافي غادي بوحدو هو. فهمتك. ملي كتجيب هاد les statistiques اسيمو اللي كتعطي مثلا 65% نهار بشحال وهذا، واش كاين واحد ال site web سميتو rdna.co، هو شاري ال data من عند Airbnb وكتابونا معاه في العام بشي 3300 دولار باش كتعطيك ال data. 3300 دولار غالي بزاف، اغلى حاجة هي ال data صاحبي العام. واو. دابا واحد كيجيب معاك consultation كيقول لك علاش غادي فهمتي؟ فهمتك. بحال شي 3000 تقريبا. ولكن هي مزيانه ليا انا، مزياناش لكاع الناس، ما يكونش كلشي خصو يعرف كلشي. فهمتك. دابا انا تقدر دير معايا انت consultation دابا في الرباط، واحد يدير معايا في طنجه، واحد في مراكش، خص كل واحد تعطيه المدينة ديالو، فهمتي؟ فهمتك. هذاك الشيء مناش كتجيب ال data. OK. حتى الا خديتي ال data، بالله عليك خديتي ال data كنتي كتشوف دابا انت داكشي ال trading ديالك، نبدا نشوف في بحال هكا شي طالع شي نازل، جو average daily rate، taux d'occupation، اش كيقول لي هذا، ما يمكنش تاناليزي، فهمتي كيفاش؟ صعيبة انك تاناليزي السوق. يعني راه كاينه واحد ال cercle كيخصك دوز منها. بحال واحد المرة كنت في واحد ال conférence في كازا في واحد الجامعة، وقال لي واحد انا راه درت معاك formation شحال هذه، كنت درت معاك formation دابا راه باغي نكري الرياض. قلت له انت حرقتي المراحل اصاحبي، انت كيفاش كنتي كتجيري appartement وحده في مراكش وباغي تمشي تكري الرياض؟ قال لي واش شي 6 مليون ولا 7 مليون. قلت له غداك اللاصه. قال لي لا راه غادي نكبروا، لا step by step، فهمت؟ دابا كلشي هادشي دابا كيصحاب لي ال hosting غاورك على البطونه غادي. مرة لما خرجت كنهضر مع المغاربة اخويا امير، راه تا وصلت في هادشي شحال 8 سنين ديال l'expérience، عاد فين كنقول لك وا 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 وا، فهمتي؟ فهمتك. يعني ما يمكنش انك غير جيو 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 نقص. كاين مراحل والله، فين ما مشيتي اي business فيها مراحل، وضروري دوك المراحل دوز منهم حتى كتولي expert. ملي كتلاقى مع expert كينقص لك شوية المرحلة، ماشي كي عوض تشد لك واحد 6 سنين ولا 7 سنين باش انك تكبر وتنضج وسميتو، كينقص لك واحد شوية، كيقول لك شوف عندك هاد الطبلة هادي راه كتزلق، عندك ما ديرش هادي ما ديرش هادي ما ديرش هادي، وغادي انت كتعلم. بالنسبة les commissions اللي كتاخذ معاك هذوك اللي كتسميهم انت les hôtesses، ياك les hôtesses يقولوا لهم ياك، هما هادو شحال تقريبا دايرين وما كتشوفوش بزاف معيقين زعما شوية، surtout Booking. شحال من واحد كيتشكى من Booking Airbnb. المهم فسرني انت. OK. شوف انا نعطيك l'historique ديال les OTAs باش تفهمني مزيان. دابا les OTAs هما ال online travel agency، كانوا بداو في التسعينات، بداو ملي بدا الانترنت. OK. وكاين جوج هما اللي شادين، هما اللي حاكمين السوق. كاين Priceline اللي كانت دارت ال rebranding اللي هي Booking.com، وكاين Expedia كانت Priceline سميتها. ال groupe كبير كانت سميتها Priceline. D'accord. The Priceline ولات دارت ال rebranding في 2018، ولات سميتها Booking Holding. Booking فيها الكاياك، فيها Hotels.com، فيها بزاف. D'accord. مفرعه. مفرعه، OK. اللي هي انت كتحاول غير Booking هي اللي كاينه. هي مفرعه. كاينه Expedia. هادو كاملين هادو هما القروش. Booking و Expedia. هادو هما القروش. اكثر من Airbnb ما كايناش. علاش؟ Airbnb مديوره les appartements. Airbnb بعدا بدات في 2000، 2008 بدات. فاش بدات Airbnb؟ 2014 حمقات فرنسا. الشعب الفرنسي عزيز عليه ديك يكون ديك ال extra space، صافي خصني كيموتوا على l'économie de partage. فرنسا شكون هي؟ كيقلبوا على ندخلوا لو غير 20 اورو، 30 اورو، عطيني غير ال partage، عطيني الفلوس. نط ليها Accor. AccorHôtels. AccorHôtels مكلاسي هي السادسة عالميا، وحمقاتها، حمقات Airbnb. كي غادي ندير ليها؟ ناض دار داك la carte ديال fidélité سميتها All. بدات كنضرب وما يمكنش. دابا شوف، السياحة راه بحال واحد الكيكه كبيره، كتجي انت كتاخدي واحد la part ديالي من ال marché. كنقول راه لا، انا علاش مديوره؟ باش مديوره باش نبقى نتفرج فيك انت كديفلوبا. ما لقاش ليها الحل. Airbnb سرحات. يعني ما لقاش ليها الحل. ال pire شنو هو؟ هي Accor شداتها OYO في l'asiatique، شداتها OYO. OYO ديال واحد الهندي، حتى هي واحد ال plateforme، حتى هي بحال la sorte ديال Airbnb. بدات هي غير في 2014. فاش بدات OYO صافي زيراتها OYO، جاتها Airbnb حتى هي مزيراها. صافي Airbnb بغات ماشي بغات تزاحم مع الماريوت. اشنو كريات؟ Airbnb Plus. ما زطاش مع الماريوت. Une fois Airbnb كتطلع انت les standards، صافي ما يمكنش. دابا شحال من واحد كتلقاه داير في Airbnb 600 دولار، 700 دولار، ça marche pas. ماشي هذيك ال plateforme اللي خصك دير. لقاش هي معروفة ب l'économie de partage، معروفة مثلا ب 200 دولار لتحت. فهمتك، يعني الانسان تيفهم بان لا خلص بزاف غيمشي لوطيل احسن. Voilà، لحقاش ال service اللي كيقدم l'hôtel ça n'a rien à voir ب Airbnb. فهمتي؟ وال qualité ديال الناس اللي كيمشيو لماريوتا ولا كيمشيو لهيلتون راه ما يقول لك انا خصني نفيق بالجوع، راه خصني نفطر. فهمتي؟ خصني نفطر، خصني piscine، خصني بزاف ديال les services اللي Airbnb كنطونتا كاوس ما غاديش توفرهم ليه. يعني هي كتبقى في l'économie de partage. فهمتك. بحال مثلا دابا انت درتي inDrive، الا جينا نقلبوها لصحاب الطاكسيات، درتي inDrive ودرتي واحد ال course ب 200 درهم من درب عمر المعارف، ما يمكنش تقول لي لا راه تركب في واحد الكات كات، لا ما يمكنش. ما انا غادي غير فهمتي؟ اصلا ال inDrive ولا l'économie de partage مبازي على بانه شي حاجة رخيصة اللي يقدر الانسان يستعملها. فهمتي؟ في الاول كانوا الناس عاديين، كنتي انت كتمشي direct l'hôtel، كتمشي direct l'hôtel. جاو هاد les OTAS، وليتي انت كتشوف l'OTAS عاد كتمشي l'hôtel. يعني ولا بيناتكم واحد ال barrière. اجي غنشوف ال review اش كيقولوا عليه الناس، نشوف انت ك hôtel obligé عليك تخشى في l'OTAS، بقاش ما يمكنش تقول لي انا غادي ندير ال site web ديالي ونخدم. ما عمر. شوف باش تستوعب معايا، Booking.com خسرات 1 بليون دولار في العام على ال keywords في جوجل. تجي نتايا نزق تقول لي ندير ال site web، انا اوطي ندير ال site web وراه غادي يجوني les réservations، واخا تكون انت داير في ال site web 50 دولار وفي Booking داير 70 دولار، يمشي يختار Booking ما يختاركش انت ال site، لحقاش كيشوف ال review شنو قالوا عليك الناس. يعني les OTAS بناو بحال قلتي بناو واحد ال confiance بينهم بين les utilisateurs. صافي راه انا درت لك barrière، فهمتي؟ راه بغيتي نجي نريزيرفي عندك راه غادي نجي عند هادو هما الاولين، ما غاديش نجي عندك انت direct. دابا انت الا غادي انت الوالدة ديالك والوالد والخوادريه ديالك غادي نتريزيرفيو مثلا في طنجه، فاش غتريزيرفيو؟ انا شخصيا زعما؟ لا، كنقول لك على واحد الطبيعه. الا يمشيو يشوفوا، soit غيكريو من عند شي واحد. هادي ولا Airbnb؟ هو اما احسن ليك انت؟ Airbnb. علاش؟ حيت تيبقى quand même احسن من ما تكري من شي بلاصة زعما هكا سمسار بوحدو ولا هذا. ما عجبتكش الدار؟ ما عجبتكش الدار؟ السمسار غيرد لك فلوس وعلاش شتيهم؟ Oui c'est vrai. Airbnb صافي انت كدوي مع ال support، كدوي مع ال support، ردوا لي ال refund، ردوا لي فلوس. داكشي اللي تصاور ماشي هو اللي عنده علاقة في الواقع. فهمتي؟ شوف اخويا، هاد الموجه ديال les hôtels في المغرب راه بحال كنتي كدوي على ال e-commerce في 2004، غيقول لك راه كتحماق انت، هادشي راه كاع ما كاين. Mais يلاه طالعه. والسياحة في المغرب عندها واحد الموجه. شكون هو اكبر صانع محتوى في السياحة؟ اكبر صانع محتوى في السياحة في المغرب؟ جوج الناس، وزارة الثقافة ووزارة الشباب والرياضة. هما اللي كيجيبوا لك ال touristes. وزارة الشباب والرياضة هي اللي غتنظم لك كاس افريقيا، هي اللي غتنظم لك كاس العالم. وزارة الثقافة هي اللي غتجيب لك مهرجانات، هي اللي غادي يكون لك القج ديال البشر. تماك فين غتخدم انت، فهمتيني؟ والموجه اللي كاينه في المغرب راه ما غاديش تحبس في 2030. راه ملي غادي يتنظم المغرب غينظم كاس العالم وغادي يكون ديك l'hospitalité مزيان. دابا مغربي، دابا انت كسائح جيتي تلفتي في الزناقي ديال مراكش، كتلقى رياض في شي زنقه، تلاقيتي مراكشي قلتي ليه فين غنمشي، كيديك كيخرجك برا. لا برا ما عندهمش شي قضية يضحك معاك ولا ما عندوش l'hospitalité. حنا المغاربة الناس كرامة، فهمتي؟ كيضحك معاك عادي، ما عندوش مشكل، ما تقبلش شناهي سائح، فهمتي؟ يعني السياحة عندنا قديمة، ما تقبلش شناهي سائح، فهمتي؟ يعني اللي غيدخل لهذا ال domaine هذا راه ما مديورش لكلشي. الا ما كنتيش اصلا عندك skills communication، ما عندكش longue، ما عندكش longue vision، ماشي ديال ال bricole. هي هاد ال domaine ماشي انك تجي bricoler وسير في حالك، اللي كيبقى معاك. وعندك بارتما كتشوف الامور ça marche، كتقول واحد عامين نزيد بارتما اخرى، واحد عامين نزيد en tant qu'hôte، فهمتي؟ بالنسبة لل co-host كندير واحد شوية، لا خصني ندير agence conciergerie ديالي ونولي légal مع الدولة ونقلب على بارتما عندك انت امير، عند عبدو، عند هذا، عند هذا، وغادي وكنكبر كندير business، ماشي كنقاد business. كنولي انايا حاط معايا تحت مني manager، تحت مني les femmes de chambre، فهمتي؟ كتولي خدمة. كتولي انت عندك agence conciergerie، انت جالس مريح والناس خدامين، فهمتي؟ والسياحة راه واحد ال domaine ما كيموتش. امتى غتجي كورونا ثاني؟ واحد 60 عام 70 عام ماشي مشكل. استوعبتي معايا ولا لا؟ لا فهمتك. يعني هي business، ماشي bricole. و les hôtesses ضروري انك تستغلهم وضروري انك تمشي معاهم، ما تضارش معاهم. شحال من واحد كيصيفط ليا في الانستغرام او دير شي plateforme ديالك بحال Airbnb. هذيك les commissions دابا زعما ما بين Airbnb و Booking شحال تقريبا تكون؟ شوف Booking 17%، هذه normal، ما كدير والو 17%. D'accord. بغيتي تبوستيها مزيان كتزيد واحد 2%، كتولي كديك البيس بحال هكا كتولي 19%. بغيتي تزيد واحد 2 3 ال maximum ديالها 22%. عاد ال mobile rate، عاد ال promotion اللي عاد ال mobile rate، على Genius niveau 1 niveau 2 niveau 3، فهمتي؟ يعني Booking بالنسبة les appartements غادي تاكل العصا. Mais les hôtels مزيانين، على les hôtels خدامين بها. OK. Et بالنسبة لل Airbnb؟ Les appartements 3%، 3%. 3%. درتي channel manager، باغي تحاول تسيكرونوزي بين ال calendrier بين Airbnb و Booking، راه كتولي Airbnb كتولي تقطع منك 15%. كتقول لك انت راه انت professionnel ماشي personnel. D'accord، فهمتيني؟ OK. يعني باش ما كيكبروا les appartements، باش ما غادي تحماق، باش ما خاصك ضروري انك دير channel manager اللي كتقاد لك ال calendrier وكتقاد لك les prix وكتقاد كلشي. Channel manager application ولا لا؟ Channel manager هما بزاف ديال les applications، هي اللي كتشد لك مثلا بحال هي اللي كتخلص تقريبا بين اقل حاجة بواحد $140، وكتبقى مسيكرونوز لك ال calendrier، كدير لك les prix، كدير لك les prix اللي بغيتي، وكتعطيك شوية ديال ال data، وكتعطيك ال rapport، وكتعطيك بحال قلتي واحد ال mini site ولكن غير ديالك. فهمتك. ولكن ملي كتوصل ل 10 ديور 12 دار ما يمكنش تبقى. راه réserva client في Airbnb، لا بلاتي نمشي نبلوكيها في Booking، لا لا بلاتي نمشي. ما كاينش اوتوماتيك. يعني كيش خصك تسينكرونيزي كلشي. ولكن en tant que débutant بقى normal، بقى لك 3%، فهمتي؟ ماشي شي حاجه. ماشي شي حاجه، 3% على كل réservation. هي ما احسن دير Booking Airbnb ولا دير غير Booking؟ بالنسبة les appartements، انا بالنسبة لي دير غير Airbnb. غديرهم بجوج. ديرهم بجوج. ولكن شي ما يسيق الخبار شي. الا ما تسينكرونيزي لا calendrier لا والو، 3% 17%. انا كنت كنكري هاد l'appartement ب 500 درهم في Airbnb، غادي دير لي غير 3%. نفس l'appartement غادي نحطها في Booking، غنبدا نحسب داك الحماق ديال Booking وندير ليها 780 درهم. زيد في le prix باش تعوض ديك باش تبقى انت ديما. جابت شي حاجة هي ديك، ما جابتش راك. هي باقا ما انت كتخلص بال performance ديال كل réservation، ما جاتش réservation راك انت تماك. فهمتي؟ هي اللي حسن انك تركز على site web، على plateforme واحده. ولكن لا جات هي هذيك، ما جاتش انت ما خسر والو. ما خسر والو. انت راك شي les photos اللي حاط وال listing اللي حاط نفسها غتحطها في نفس الشيء. هو ثاني Booking باش مزيان ما فيش القضية ديال ونشاطي معاك وشكون نتوما، لا فيها réservation instantanée، ما فيش. هو اصلا مديور بزاف les hôtels، ما مديورش les appartements. يعني كيمكن تقول لي حكا راه sur réservation. هاد شنو sur réservation؟ هو انك كتقم، ماشي كتقمر عليهم، ماشي هذاك، ماشي هو المصطلح، انك كتحطهم بجوج وخاصك تكون ديما à jour. جاتك réservation من Airbnb في البلاصة فين ما كنتي كتكون ديك l'application، كتكون متيليشارجي Bus ومتيليشارجي Airbnb في التليفون ديالك. فهمتك. هو احسن ولا دير Expedia حتى هي. ايوا غتكثر عليك. زعما Expedia ما مسلكاش. ما عرفتش انا صراحه، ما Expedia عمري جربتها، زعما شنو les avantages ديالها و les inconvénients ديالها؟ Expedia كتلعب بال packaging. لحقاش ال Expedia كيستعملوها الامريكانيين بزاف، هي في ال packaging، يعني كتكلف لك بالطياره، بال location de voiture، يعني ال package كامل. كلشي. Mais هي يلاه بدات في المغرب، كانت بدات في 2016 2017، شوية سدات في 2018، جات كورونا قالت لها من الجنة والناس، عاد يلاه بدات كتلونصا دابا هاد 6 mois هادي. هي صعيبة شوية ال client ديالها. فيها ديك promotion، فيها خصك تكون نيت سيدي ومولاي باش تبان تما. باش تبقى معاها، فهمتي؟ هضرتي لنا دابا على les avantages ديال هادشي ديال les OTAS، ولكن ما هضرتنيش على les risques. يعني بنادم يقدر يدخل عندك للدار وما يبغيش يخرج منها، عمرك طحتي في هذا المشكل هذا؟ وشنو الحل ديالو لو وقعات؟ دخل الدار. دخل الدار كراها من عندك وما بغاش يعاود يخرج. كراها من عندك باي طريقه؟ مثلا ب Airbnb ولا Booking ولا ما بغاش يعاود يخرج. ماشي واش غادي ندير ليه انا؟ اش غادير ليه انت؟ هو يخرج. ايوا. يبقى تماك. ايوا انت غتضيع في الدار، ما غتكريها وساكن في دارك فابور. واخا شوف، شي هاد العقلية هادي باش نقولها لك بالمعقول. نقول. شي هاد العقلية هادي، واحد خينا راه ما غيدير والو، وما c'est pas obligé ان كاع اللي شاف هاد البودكاست خاصو يدير Airbnb. هي الناس ما عندهم فين يسكنوا دابا صافي، والكلاسيك ما يكريش بنادم 3000 درهم 4000 درهم، بحال نبقاو من قبل هاد Airbnb المغرب كامل غيديرها. ما لا لا، ماشي بحال هكاك. دابا انا فهمتك، غير هو دابا شوف، ملي كدير مع السيد contrat راه كيكون فيها check-in و check-out. لا، dans le cas وما بغاش يخرج، شنو في القانون شنو تيكون؟ انا ماشي رجل قانون اصاحبي. غتجيب القانون. انا ماشي رجل قانون. شوف، كاين واحد الحاجة سميتها ال support ديال اي plateforme. هو باش تعقل لك Airbnb غتقول لك عيط للبوليس. انا شحال من مرة وقعت لي هذه القضية هذه، مثلا هرست لك شي حاجة ولا هذا ولا وقع شي مشكل، مثلا دار الحفلة وانت مانع الحفله، كتقول لك شنو غتجي Airbnb من ميريكان؟ غتقول لك عيط للبوليس، عيط للسلطات باش تعقل عليك. دابا شوف، دابا التفكير محدود. كيفاش تجي من ميريكان؟ شنو غدير دابا Airbnb؟ دابا Airbnb راه كاينه في 184 دوله. شنو كاين البيرو ديالهم زعما؟ اه، في كل دوله. ماشي البيرو غادي يجي عندك. راه كاين واحد الحاجة سميتها ال support، وكاين واحد الحاجة سميتها ال AirCover فيها 3 مليون دولار، كاع ما ساويه هذيك عندك. كاع ما ساويه هذيك 3 المليار، كاع ما ساويه دارك. لا شوف، كاين ملي كتبغي شي واحد يكري عندك راه كتشوف ال profil ديالو هو الاول، كتشوف شحال واش هو host او شحال هو شحال اش قالوا عليه الناس، فهمتي؟ عاد كتريزيرفي للناس. ملي كاع كاين le pire cas راه كاين ال AirCover، صافي كتفكها. شوف، ملي كتحط بعض المعيقات اللي ما عندهم حتى معنى، انت اصلا راك ما ديرش Airbnb، انت اصلا ديك الدار واقف على فلوسها، بقى انت مرتاح كتقلب انك تدخل 3000 درهم تكون داخله لك ال compte ديالك كل شهر، تقلب على كري شي استاذ ولا كري شي طبيب ولا، فهمتي؟ ال domaine ما مديورش لكلشي. ديما كنقولها لك اميره، قلتها لك ديك قلت لك اودي انا راه شي 100 واحد الله يجعل البركة. عرفتي شحال كاين في المغرب دابا؟ كاينه 35,000، لا كاينه 57,000 annonce، 57,000 annonce في Airbnb في المغرب. شحال من host كاين؟ كاين 16,500 واحد. شحال من دار كاينه في المغرب؟ راه بلا حساب. يعني شوف انا شنو كنوريك، بغيتي t'optimiser هذاك l'appartement عندك وكانت في الموقع مزيان وما كنتيش واقف على الفلوس، راه هاد ال domaine خدام ليك. كنتي غتقول لي لا وخصني ندير كاميرا، واش نديرها برا ولا نديرها لداخل، لا راه كيجيني الضو غالي، كيجيني الماء غالي، لا راه كرفصوا لي الدار، وعلاش ما يلوحوا معاهم الزبل. فهمتي؟ كاين بعض الامور بحال عطيتك انا شي طوموبيل location de voiture. location de voiture كيفاش كيكون هذاك اللي كيدير location de voiture في ال mindset ديالو، في العقلية ديالو كيفاش كيكون؟ ما تيحاولش على الطوموبيل لا مول location، مول location هو ديما في ال risque. le pire risque هو مول location de voiture. انت انا كنسوق، انا الله يعمرها دار كنسوق غادي مزيان، واحد عرقها طاسه راه غيجي يدخل فيه، وانا انا ما منيش ال défaut. غتقول لي راه عندي l'assurance ديال الشركة فلان فلان، ديما م risqué، فهمتي؟ اما بالنسبة لهاد ال domaine ال Airbnb 0.00001%. لو اي domaine غتلقى فيه ال faille، ماشي غتلقى فيه ال faille، غتحاول انت تكري بداك اللاوعي ديالك بانه راه فيه ال faille. فهمتك. دابا انا ندير ال e-commerce مزيانه، ندير ال e-commerce، وشكون قال لي انا غنطلق شي ads وداك l'algorithme ديال الفيسبوك غادي يبقى سارح ليا في ديك la carte اللي مدخل la carte ال paiement ديالي ويديو ليا فلوسي؟ ولا شكون قال لي هذاك اللي غادي نعطيه stock غادي يشفرو وغيصبوا ليا وغادي يتسد تماك فهمتك. انت عاودنا على شي قصة حقيقية وقعت لك، زعما اكفس حاجة وقعت لك مع شي ديال Airbnb و l'hôtellerie وهذا. لان ماتوا لي جوج الناس في وسط la chambre. ماتوا جوج الناس. شنو فاش كاين المشكل؟ انا درت معاهم check-in مقاد ناضي سينا وماتوا، انا نشد عزرين نعاود ولا مشيت الراجل ماتوا. جات الشرطة العلمية داروا داك السكوتش احمر وابيض وجاو داك الشيء طافي، امتى سكنوا امتى جات هذا صافي الله يعاون الله يعاون. الغد لي كريت l'appartement. فاش كاين لا كاينين شي حوايج اللي الناس كي exagérer، شي خرافات فهمتي. واحد ضرب الكوكايين مع وحده لاحها فوق ال sixième étage وانت راك عارف من كريتي. انت عارف، وانت واحد كيقول لك انا غادي نكري عندك ساعتين المكانة، انت مالو غيدير عندك قيام الليل؟ واش فهمتي ولا ما فهمتينيش كنقول لك؟ انت عارف، انت عارف، انت كتقلب على فلوس الحرام وبغيتيهم حلال. واش انا غير نكونوا منطقيين شي شوية فهمتي؟ فهمتك. انت عارف اش كدير، فاش فهمتي اش كنقول لك؟ وكتكذب على راسك كتقول لا راه غادي غير يضرب واحد السطير ما يوقع ليه والو. او لا فهمتي، وهو غيكري عندك ساعتين، ماشي حتى هي ماشي ساعتين، هو ولد هذيك المدينة. يجي عندك يدير عندك اليوغا. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ فهمتك. عندك الخرافات كيتداولوا على الشقق مفروشه بزاف. وكاين اللي ما فاهمش فهمتي، كاين اللي لا عندك المهم دابا انت كتنصح الناس بلاصة ما يبقاو يكريو كريه ديال الشهر عادية ينوضوا يديروا هادشي. كنتي في الموقع، ماشي كنصح حتى شي واحد، انا كنتي في الموقع، كنتي في موقع سياحي، راه حشومه انك تضيع ديك l'appartement بالكرا كلاسيك. فهمتي؟ فهمتك. انا دابا غادي نقول لك واحد القضية، دابا دابا appartement كانت في موقع مزيان في مراكش، وجارو حتى هو كني في عمارة واحدة، انا داير Airbnb وجاري كاريها كلاسيك. انايا باغي نبيع l'appartement ديالي، وهاد جاري كاري لواحد السيد 4 سنين ولا 5 سنين، انا باغي نبيعها اليوم، انا وياه باغي نبيعوها في دقه واحدة. شكون اللي غتباع ليه؟ بكاري غتباع لهذا، لقاش خاوية ديالي. oui فيها غير ال meuble، غنبيعها meublée انا. هذا اخويا خويا الضره باغي نبيعها، بلاتي تنلقى فين نسكن. هذه كندوي لك على المواقع السياحية، انا ما كندويش على كلشي خصو يدير Airbnb. فهمتك. قريتيها فهمتيها راه مزيان، ما فهمتيهاش اش غادي نقول لك اخويا امير. نفهمك انايا، عندك شي Airbnb نديرو نتعاونوا انا وياك؟ قلت انت ما مساليش، عندك اوتيل. كنضحك معاك، ما كانش شي appartement، كنبسطو معاك. انا كنت غنجي عندك، صيفط لي ال localisation. اول حاجة كنشوف هي فين غنمشي، كندير لها هذيك، كنتبع الطريق، هكا سير هكا سير هكا، كتعرف راسك فين كاين انت بعدا. ال Maps اول حاجة كيحدد لك الموقع ديالك انت فين كاين. دابا جابها مع الاستمرارية ديال bien sûr غنهضر معاك. زيد. انا نهضر معاك ولا انت كنهضر معاك؟ زيد زيد. دابا ال Maps كيعرف، كيقول لك انت فين كاين بعدا، عاد كيحدد لك فين غادي. فما يمكنش انك تسمع انت Airbnb تقول والله تا plan هذا، شوف هاد خينا شنو دار في هاد 10 سنين، plan انا ندير بحالو. عارف راسك واش انت اصلا هاد ال domaine ندير ليك انت ولا لا، واش عندك مع ال skills communication، واش عندك انك ما كتفاكش، كنقول لها جلده ولا ما كتفاكش، باغي ننجح في هاد ال domaine، غادي نغاليري بالمعقول، غادي ندوز من des étapes اللي ما فيهم ما يتشاف، mais انا عندي واحد l'objectif، انا باغي نولي اكبر agence conciergerie في هاد المدينة، غنصبر، غادي نتمرضى، غادي نقدر ما نلاشيش، نبقى شاد، ها هي غتزيان، ها هي غتزيان. قبيلة قلتي لي co-host 20% 25% وراه ما دايرة والو، ولكن ما كتحسبش هي بشحال مجاري، ما كان خصك تجري وحده، خصك تجري بزاف باش كيشيط لك واحد ال profit، في الاخر. فهمتيني ولا لا؟ لا فهمتك مزيان اخويا سيمو. يعني هاد ال domaine ما مديورش لكلشي، عندك الخاطر وغادي تستمر، غادي تبقى فيه وغتبقى فيه، فهمتي؟ يعني غادي كتبروغريسي فيه. بغيتي ديال ضرب وهرب راه ماشي ديالك هاد ال domaine. تبارك الله عليك اخويا سيمو، شكرا بزاف على شكرا للمتابعين والمتابعات. الى الحلقة القادمة ان شاء الله. تهلا براسك.